يأكل الجزر. باء بطة تصبح في الماء. تاء تفاح طعمها حلم. ثاء ثعلب يلعب في الحقل. جيم جمل يحمل الأشياء. حاء حمار يجري في الميدان. خاء خبز تأكل البنت. دال ديك يصيح عند الفجر. ذال ذهب يلمع في النور. راء رجل يسير في سرور. زاء زرافة طويلة جدا. سين سمكة تسبح في الماء. شين شجرة ظلها كبير. صاد صقر يطير في السماء. ضاد ضفدع يغفر في الماء. طاء طاووس يجري بالزهراء. ضاء ظبي يسكن في الجبل. عين عنب مفيد للذكاء. غين غزال يأكل العشب. فاء فيل خرطومه طويل. قاف قمر يضيء في الليل. كاف كتاب نقرأ في المساء. لام ليمون لونه أصفر. ميم موز طعمه كالسكر. نون نجم ينور في الليل. واء وردة جميلة كبيرة. هاء هبان يضيء في المطبخ. ياء يد نعمل في البناء.